هوني اكتشف آدم اللي تم استدعائه هو وحواء شريكته في الجريمة من طرف البوليس الملائكي. من فضلك بشوية تباعد جنسي، جسدي. في هذه القضية الأولى من نوعها في ديمقراطية عدن المتعلقة بالسرقة والاستهلاك. مش وقته الاستهلاك توا. مش نحكيو على الاستهلاك هذاك، استهلاك الغلة المحرمة. السرقة هي الكلمة اللي قررنا باش نستعملوها في هذه الجناية. جنحاية بما معنى أخذ ملك الغير بدون رضاه أو بدون علمه، جناية يعاقب عليها جدا. قمنا باستدعاء المتهمين. المتهم الأول آدم القاتل بشارع الفردوس، والمتهمات حواء وأمها القاتنات بنفس الشارع. قدمت لنا هذه الشكاية من طرف الجارة الصبابة عبير لتذكر مقابلتهم. افتتحوا القاعدة، افتتحوا الجلسة باستجواب أم حواء. ايش عندك ما تقول باش تدافع على روحك؟ أنا نسمع فيك، تفضل. أنا ما عملت شيء من اللي تسميوه فيه سرقة. ما صحيحة الكلمة؟ إيه، ما أنت قلت في البحث اللي أنت كليت معاهم الغلة المحرمة، وهذا لا يجوز. صحيح سيدنا، أنا اللي جابهولي كليته. أنا الحقيقة مخمخة شوية، أما يدي ما هزيتهاش للشجرة، خاطيني. يدك ما هزيتهاش للشجرة. أما حذين مع المتهمين يقولوا اللي كانت معاهم واحدة لفعة.